أهلاً بيكم في الموسم الثاني من برنامج بيزنس في كلمتين اللي يرجع لكم بمحتوى أقوى بس لسه خفيف وبكلمتين سهلين. الموسم ده ركزنا على أسئلة بتشغل أي صاحب بيزنس في مواضيع زي التمويل، الخدمات غير المالية، التكنولوجيا، التحول الرقمي والتسويق. كل سؤال في دماغكم ليه إجابة، وكل إجابة وراها فرصة تكبركم. والحلقات الجاية هنتكلم عن موضوع التمويل والخدمات غير المالية. كتير من المشاريع في مصر بتبتدي بشكل بسيط، فريلانسر، من البيت، بيزنس صغير، وطبعا كل ده بيبقى من غير أوراق رسمية. السؤال بقى هنا المهم جدا، إمتى البيزنس يتحول من نشاط غير رسمي لنشاط رسمي؟ النهاردة لو احنا عايزين نكبر، لو عايزين نعين، لو عايزين نتوسع مناطق جغرافية، عايزين نصدر، عايزين نشتغل مع موردين كبار، عايزين يبقى عندنا قاعدة عملاء كبيرة، كل الكلام ده ممكن نبتديه في القطاع الغير رسمي واحنا مشروع صغير، لكن مش هنعرف نكبر، مش هنعرف نكسب ثقة الناس، مش هنعرف نتوسع، مش هنعرف نفكر في التصدير. كل الكلام ده لازم نبتدي ناخده في الاعتبار. طيب المتاح لينا النهاردة قوانين للSMEs والشركات الناشئة بتساعدنا إن يبقى عندنا تيسير، بتساعدنا يبقى عندنا تسهيلات، عندنا جهات تمويلية كلها مستعدة إنها تدعم القطاع الخاص لو هو رسمي، عندنا مبادرات بتتعمل لريادة الأعمال. كل الفرص اللي متاحة حوالينا بتبقى متقدمة للشباب علشان نقدر نستفيد منها ونقدر إن احنا نشتغل صح ونطلع في النور. الناس بتفتكر ان احنا عشان عملنا سجل تجاري وبطاقه ضريبيه خلاص انا بقيت شركه فورمال، لكن الاهم من كده هو المصداقيه بتاعتي. لو انا عايزه بنك، لو انا عايزه مستثمر، لو انا عايزه كلاينتس وديتابيز اوف كلاينتس كبيره، لو انا عايزه سبلايرز اعرف اعمل معاهم لونج تيرم ديلز، اعرف اخد سعر، اعرف اخد مزايا في الدفع، فعلا ممكن ابتدي شويه لغايه ما الناس تعرفني وتثق فيا، لكن مش هعرف اكبر ومش هعرف استفيد ومش هعرف اتوسع. كمان علشان اقدر اضمن حق الستاف اللي معايا، الناس الموظفين اللي بنعينهم، العمال اللي معانا، لما يبقوا عارفين ان احنا ليجل، هنلاقي ان الناس بتشتغل معانا بثقه واحنا عارفين نحافظ على الكوادر اللي معانا. في الحقيقه ان البنك الاهلي المصري هيبتدي يشتغل معاكم من وانتوا في القطاع الغير رسمي، من اول فكره المشروع. عندنا مبادرة رواد النيل، احنا موجودين هنا عشان نساعدكم في بيزنس موديل، البيزنس بلان، التأسيس، نبتدي منين، نروح فين، عشان على حسب الحتة الجغرافية اللي احنا شغالين فيها في مصر. احنا موجودين عشان نعيش معاكم التجربة دي وناخد بإيدكم واحدة واحدة لغاية ما الأفكار تتبلور صح، خطة العمل تبقى صحية، التأسيس يبقى مظبوط، ونبتدي معاكم في الجيرني جوه البنك الأهلي. هل معنى ان انا لو في القطاع غير الرسمي مش هعرف استفيد من البنك؟ لا، الكلام ده مش حقيقي خالص، لان احنا عندنا منتجات وخدمات تقدر تساعد الانتربرينورز واصحاب البيزنسز، سواء بيزنس قائم سواء بيزنس جديد، انه يستفيدوا منها في البنك قبل ما يتحولوا للقطاع الرسمي. زي حسابات الشمول المالي. حسابات الشمول المالي بتساعدنا ان احنا نقدر ندفع للموردين، نقدر نحصل من العملاء، نقدر نستعمل اونلاين سيرفيسز لغاية ما المشروع بتاعنا يقف على رجليه كفاية ونأسس ونقدر نفتح حسابات رسمية. طبعا الحسابات دي مهمة جدا، حسابات الشمول المالي، لأن هي ما بتحطش على صاحب العمل إنه يستعمل شغله، حساباته الشخصية في شغله، يقدر إن هو يبقى عنده صفة تخليه يشتغل، مش هنقول صفة رسمية ولكن صفة مؤقتة يقدر يشتغل ويمارس فيها النشاط الاقتصادي بتاعه إلى حين التأسيس. عندنا كمان حسابات الشمول المالي بالعملة الأجنبية، بتسمح للفريلانسرز يحصلوا مستحقاتهم بالدولار. في آخر الحلقة عايزة أقول لكل الانتربرينورز اللي بيتفرجوا علينا، لكل البيزنس اونرز، شركات قائمة أو شركات ناشئة، مراكز رواد النيل نايلبرينورز في البنك الأهلي المصري 27 فرع موجودين علشان يساعدوكم. تقدروا تتواصلوا عن طريق الويب سايت، تحجزوا ميعاد، تقدروا تتكلموا على الكول سنتر 15011 تاخدوا الميعاد، وفي الحالة دي هنقدر نساعدكم في جميع خطوات التأسيس، في البيزنس بلان، في البيزنس موديل، في الفيزيبيليتي ستاديز، في ازاي نتقدم لقدام. جميع خدمات البنك الأهلي ومنتجاتنا هنشرحها لكم ونشوفوا ازاي تقدروا تستفيدوا وتفيدوا البيزنس بتاعكم.